بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات والأراضين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام الهدى والدين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، الضيوف الأكارم، مشايخ وأعيان ووجهاء القبائل، أيها الحضور المبارك، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحيتهم يوم يلقونه سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا المساء الذي نحتفل فيه وإياكم بزفاف الشاب تركي بن خلف بن معتق الطلوح العنزي. ونقول له كما قال النبي الأمين: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير. أيها الحضور الكريم، نبدأ أولى فقرات حفلنا هذا بآيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم الشاب ركان بن خلف الطلوحي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أيها الحفل الكريم، هناك كلمة وقصيدة ترحيبية لراعي الحفل، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحيي الجميع. أنا ما عندي كلمة، الكلمة اختصرتها في أبيات شعرية، والحقيقة أننا نبي نختصر من الوقت، ما كلام ما هو معليش. يقول: يلا تحيي ضيوفنا بالمدينة، ترحيبة نقولها عن ظهر غيب، الضيف يجي نكون مستقبلينه بالطيب الأزرق والرضا والترحيب، ونسوق له فنجال بننا بحينه من دلتنا، تطرد عماس الشواريب من طيبكم يا أهل العقول الرزينة، لبيت والدعوة محبة وتوجيب، وضفتوا على المطلوب هدوء وسكينة، وطاب المكان وطاب جو المعازيب، ذي يبرك الحزات حزه ثمينة، هل يجمعت لي طيبين المقاذيب، مرحب ترحيب الخيال وغشينة، ترحيب يردف له بمليون ترحيب هذا، ونطلب ربنا ونستعينه، الواحد اللي يعلم الجهر والغيب، ونرجو منه دام الأمور بيدينه، عن مملكتنا يجنب الشر تجنيب، ويطيل في عمر ملكنا ويعينه. أبو فهد فكاك عسرة اللواليب، سلمان قولوا جعل تبطي سنينه، يزيد هاللي زاد نبينا شعيب ومحمد ولي العهد، تسلم يمينه محمد محمد مهدل صعيب، محمد اللي كل سد بعرينه، تقف عنه سحم السباعة المغاضيب، من قد هبوبوه عليه عينه، مقربه ملامحه منه تقريب الوجه مثل الوجه، والعين عينه والعزم عزمه، دون شك ولا ريب يا ربي انك تنصره لا تهينه، وتحط له في كل عليا مقاضيب، لاجل الوطن خلى حياته رهينه، خطط اليا مرتب الوضع ترتيب، قال اصبروا وتصير الاوضاع زينه، نسعف الله غير زيلة العواقيب، وحول أحلام حقائق يقينة، تفوق نظرة العرب والجانيب، هذا الوطن ما فيه شيء وزينه، لازم نوفر له جميع المطالب، حنا هله والحكم متوارثينه، مطول تطلع فوقها الشمس وتغيب، وانا محمد متغدي لي غبينه، هدب مخالفة القوانين، تأديب واكشف استار أهل الأعمال المشينة، أهل الدجل وأهل الحيل ولا لعيب، ورد مال المملكة للخزينة اللي طمعت بسله كبار اللغابيب. بختتم ما قلت يا سامعين، وصلوا على من رغب الناس ترغيب بالدين والسنة ونبذ الضغينة، وأخبر عن أن هناك رحمة وتعذيب. فنقول الله يحيي الجميع، الله يحييكم جميعا، الله يحييكم جميعا. هناك قصيدة سبق إن قلتها بالشيخ شيخ شامل ولد علي الحميدي ابن محمد بن فرحان الأيدة، نعم، وأبعيدها. أنا ما سويت جديدة الحقيقة، لكن ما فيها شيء، المقصودة به أنه موجود. فيقول: باسم عنزة والعزوة الوايلية من حضر ولغبنا عنه سديت، أقول للشيخ الحميدي تحية يا مرحبا يا شيخ، حييت حييت على الشباب ودلها الشاذلية اللي تمجدها، لأنك تقهويت فنجالها محكور ما فيه زيه، ويساق بيدين العيال الحتاحيت بتكليف جاني من وقيها السمية. قالوا وتغني يا ابن معتق وغنيت، قالوا نبي قصيدة حرشوية يصير منها البيت يسخر من البيت من يستمعها، يقول 100%. عز الله انك يوم سويت وانا خلف ومناسبه مثل ذي، اللي دعوني روس ربعي لها جيت الشاوري بلتسيس والنار حيه، والوضع يا قال استعد استعديت، عندي على نظم الشعر مقدريه، اللي بغيت اوفي الصاع وفيت من دون قاصر بالرجال الوفيه، ان كاني خصيت وان كان عميت، والشعر ما تركت مزايا أهلية، لو كان من جزل المعاني تنقيت، عدا تقيها الورد من كل نية، بدليهم يدلو وانا بدلو يدليت، وبعض الشعر تصير له قابلية، يصبح بذاكرتها للعرف ويبيت ريان من عذب المناهيل رية، لو قلت ودك تسمعه قلت يا ليت، والله بعض شعر بليا هوية اسمه شعر ولا بخصته هربيط معناه غامض والتفاصيل نية، ولا تسمعت على طول مليت، هذا وباقي من كلامي بقية، باقي الكلام اللي بجمعه توريت يا شيخ، جتك الدعوة الولدعية وتشكر يوم انك يا ابيض الوجه لبيت، بمدحك والمدح ما به زرية، لو مدحت معرب الاصل ما خطيت ثلاث، لو مدحتك بهن ما علي، ولاني بحال اهل الحدسية والتشاميت الأولى يا شيخ والرئيسية، هل اليمني مدحتك بها قديت انك من اهل المرجله والحمية، خزامة الفيل المسمى هل الصيت، والثانية يا شيخ ما هي شوية، اللي خذاها الحي ورثا عن الميت شيخا، ولك بين الشيوخ اقدميه توحي بها كل العرب مثل ما وحيت، والثالثة لو ما ضلوعك قوية ما كان في بعض المهمات حطيت، ولا قلدوك الامر والمسؤولية، لانت يوم اشتلتها ما تونيت، ولاجل الثلاث نقول فيك الكفيه ونقول المدح الصحيح استحقيت. أيها الحفل الكريم، للشعر دور، ونبدأ أولى فقراتنا الشعرية مع نخبة من الشعراء الذين شاركونا في حفلنا هذا مشكورين، وبداية مع الشاعر عبد الله بن خلف الطلوحي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسي على الجميع بخير، ونقول لأخونا أو أبننا تركي ابن خلف الطلوحي، بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم على خير. أنا والله ماني من الشعار اللي يتكلمون، بيجي شعار إن شاء الله أفضل مني، لكن أنا بدري بدلوي. كفو يقول بسم الله الرحمن الرحيم. باسم رب العرش علام الغيوب، أبتدي والراس فوق المنكبي، أبتدي بالقول والقول محسوب، وأنا واثق من شراع المركبي. وأبو تركي له مواقف ومحبوب، وأنا والله ما يتغير مذهبي، إلى دعاني جيت له بالقروب ولا تعذر، عن عريب المنسبي. ما تمنع بعد المسافة والصعوب، وما اعتذر لو المسافة تتعبي، أتحمل المسافة والتعوب ولا يغيب عن الكواكب موكبي. أتحمل المسافة والتعوب ولا يغيب عن الكواكب كوكبي. يا خلف نهج المحبة بالقلوب، وانت نهجك بالوفا ما ينضبي. يا رفيع الجاه حلال النشوب، يا ابو تركي يا الكريم الأعربي. ما عليك زود. يا رفيع الجاه حلال النشوب، يا ابو تركي يا الكريم الأعربي. لك محل دائما نار شبوب، وانت توقف بالضيوف، وانت واقف بالضيوف ترحب يرتديه أهل الوفا من كل صوب، وما نقوله بالكلام مجربي. عامر بلبل محصول الجنوب، فيه هيل وزعفران المغربي، في دلال أركيت على اللهوب، وارد الرسلان صفر تعجبي. يتليها العود الأزرق بالوجوب، كمبوديا شم ريحه يطربي. وبعدها الجزلات وعراض الجنوب، للخسائر يا خلف ما تحسبي. عليك زود. كل ضيف له مقام وله وجوب، الرفيق تقدره ولا يجنبي. كل جزلة معنها شيء ينوب، مع اكرام الضيف زين المذهبي. أنت شامخ ما تحرك الهبوب، مثل ضلع طويق. أنت شامخ ما تحرك الهبوب، مثل ضلع طويق. جاله يرهبي، وانت حر هاي العيمة هو هيوب. عالي الهمة شطير المخلبي، صيد هالجزلات من قبل الغروب، له كوف وله جوارح تعطبي. أنت شاعر بالجزالة لك أسلوب، ومع الشعر على الخير مدربي. إلى نظمت القاف لقيت الذهوب، واللي رقيت العالية ما تنشبي. نسل عود يوم غالب ومغلوب، كان دوره للركايب يتعبي. بالمطايا كل ديره له دروب، بالنهار وبالظلام الغيهبي. شيخ راي وشيخ علم وشيخ شنوب، وعارفه يقرأ الكتاب ويكتبي. الله إنه يغفر له كل الذنوب، واهبه رب العباد الموهبي. والكلام الصح عمره ما يذوب، تتكفلها لحيته وشنبي. جعل من عقبك بالجنة يجوب، جنة الفردوس خير المكسبي. صلوا على المصطفى خال العيوب، واكثروا من الصلاة على النبي. واعذرونا بالقصور، لكن بعيد عنك القصور. الله يحفظك. عشت. الله يحفظك. الله يحفظك. كفو. صح لسانك يا ابو طلال، صح لسانك. والآن مع الشاعر محمد بن موسى الطلوحي. ابو فارس. الله يبارك فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك لأخوي تركي، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهم في خير. أما المشاركة يقول: دعانا داعي الدعوة وسرنا، عن حصون المعالي ما قصرنا، ما نقصر عن رعى الحرش الطلوحي، ما دامنا على الوقفة قدرنا. سلام الله سلام ما يحدد، ما نقصر عن رعى الحرش الطلوحي، ما دامنا على الوقفة قدرنا. سلام الله سلام ما يحدد، يعم ربوعنا واللي حضرنا. سلام خالط طيب التهاني، تزفه باق تنترسم زهرنا. عسى مبروك يا تركي زواجك، فرحكم يا هل الفرحة غمرنا. لفينا نشارك نبارك نهني، وهذا المبتدا وهذا خبرنا. رفيق العز ما نجفى جنابه، رفيق العز نشكره وشكرنا. رفيق العز ما نجفى جنابه، رفيق العز نشكره وشكرنا. اللي ذعذع نسيم الطيب طبنا، وراها قوى الطيب اللي ذخرنا. واللي هبت رياح دابرية، اللي هبت هبوب الغيظ ثرنا. ما دام الصبر لحد ولوايح، على غيظ الغضايب ما صبرنا. نغيث أهل الحساني بالحساني، ونجزى كادر الخاطر كدرنا. كذا سلم الرجال ومعرفتها، عذرنا اللاش ولا ما عذرنا. ربتنا عراف وسلوم وعوايد، ربتنا صغار لين إنا كبرنا. شواربنا ما تقصر عن الحانة، ولا تقصر الحانة عن فخرنا. ظلال ما عليكم زود. شواربنا ما تقصر عن الحانة، ولا تقصر الحانة عن فخرنا. ظلال الهون ما نرضى براده، تحت ظل المذلة ما عبرنا. وختاما يا أهل الحفلة سلامي سلام. ختام من يا أهل الحفلة سلامي سلام الهادي اللي به ومرنا. حضرنا داعي الدعوة وقلنا عسى مبروك حفلة اللي حضرنا، وسلامتكم. كفو، صح لسانك، صح لسانك أبو فارس. والآن مع الشاعر ركاد بن علي الخمعلي. لا ما عليه إن شاء الله، ما عليه. حياك الله يا أبو علي. الله يبارك فيك. حياك الله يا أبو علي. الله يبارك فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مساكم الله بالخير جميع. أبارك لأخوي تركي بن خلف وأقول بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم خير. جزاك الله خير. وحسبت ونسبت. عد ما هبت من المغرب ذعاذي عنود، وعد ما ثوم الجرايد، وعد ما ثوم الجرايد مخضرات السعف، وعد من ينزل حدور وعد من يطلع سنود. يا سلام الله عليكم كل ابوكم من طرف، يا سلام الله عليكم كل ابوكم يا القعود، في ضيافة من دعاكم واللي دعاكم خلف، في حفل درب الرجال وفي حفل شبل للسود. والله اني ما توخر ولو يلحقني صلف، في حفل درب الرجال، في حفل درب العيال، وفي حفل شبل للسود. والله اني ما توخر ولو يلحقني صلف، والله اني ما توخر عن عريبين الجدود. لليم تعذروني والله قضبني خرف، ما تعذر عن رجال فعلهم فعل محمود. نعرف اللي حاضرين وسامعين بالسلف، عزوة هل الملحلة حك عود براس عود، عدوهم من قو هيبتهم رجف، وردهم للمنايا مثل ورد العدود، ولا صديد زكي يحطونهم مرماهم هدف. يردون المنايا مثل ورد العدود، ولا صديد زكي يحطونهم مرماهم هدف، والمشاعر حاضرة والقصايد كالنقود، واسأل الصراف من راس ماله وش صرف، وكل شاعر لا تقدم على شعره قيود، كل شاعر لا تقدم على شعره قيود، يطرب الجمهور بإبداعه، يطرب الجمهور بإبداعه ويعطيهم شغف، وشاعر ما جاد شعره قول روح ولا تعود، قول دور مع الدوار واعطى المنعطف. العرب تبغى شعر ما تبى دبل الكبود، وانت ما حد غصبك بشعرك اللي من ضعف. العرب تبغى شعر ما تبى دبل الكبود، وانت ما حد غصبك بشعرك اللي من ضعف. ووقفتي من بينكم شفتها عز يزود، شرف الله قدركم زادني عز وشرف. والمدايح للعيال اللي يفكون الحدود دون حد المملكة لو دم جوفه نزف. والمدايح للعيال اللي يفكون الحدود دون حد المملكة لو دم جوفه نزف. صفقوا للي على المدفع عن بلاده يذود، ثابت في محله ما تحرك ولا زحف. صفقوا للي على المدفع عن بلاده يذود، ثابت في محله لا يروح ولا زحف. وراقب اللي بالجبل متفرقه مثل القرود، وكل ما يطلع عدوه شد سلاح وقصف. راقب اللي بالجبل متفرقه مثل القرود، وكل ما بين عدوه شد سلاح وقصف. مجدوه وشجعوه، مجدوه وشجعوه وصفقوا له يا الحشود. ما هو تصفيق الشباب اللي ما هو تصفيق الشباب بفوز ناقة رهف. مجدوه وشجعوه وصفقوا له يا الحشود. ما هو تصفيز الشباب بفوز ناقة رهف، وبالنهاية كل ابونا جنود من دون السعود، يرحم الله سلفهم والله يعز الخلف. كلنا سلمان ومحمد ويموت الحسود، كلنا سلمان ومحمد ويموت الحسود. قادة يجي لها الطماع واليقبل وقف، المشاعر دونها سلمان لثار البارود، والمعادي يعترف غصب فينا يعترف، ومملكتنا دونها محمد اللي جاء طق الزنود، هيبته يخضع لها الطاغية ملعون الجدف. مملكتنا دونها محمد اللي جاء دق الزنود، هيبته يخضع لها الطاغية ملعون الجدف. حدهم وارتدهم لين أهنعت روس اليهود، أهنعت للقطف للشك سامح ما قطف. يقفون له احترام وقرب الحق، يقفون له احترام وقرب الحق الحقود، وتعرفون اللي لفانا يدري يبغى العلف. قال وقف من تعامل مع منقض العهود، وعسف اللي في حياته كل عمره ما انعسف، ووقفته دون العرب وقفة شجاع وصمود، جمع شتات العرب والعرب قبله شقف، وراعي رؤية ثابتة والتعاقد بالعقود، والنزاهة دانت السارق ولو السارق حلف. سلامتك. صح بدنك، صح بدنك، صح لسانك. الله يحفظك. صح لسانك، صح لسانك. شكرا يا حبيبي. صح لسانك. الله لا يهينك وصح لسانك يا ابو علي. والآن مع الشاعر إبراهيم بن رجا السدري. الله يقدرنا على رد بعض جمايلك، والله كلها ما نقدر عليها. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع. ونقول من العايدين اللي ما قابلناهم غير بالمحل هذا، أنتم والشعب السعودي والأمة العربية المسلمة. قبل المشاركة تسمحون لي ببطاقة تهنئة لي ولكم، وخاصة لأخوي أبو تركي بنجاح فحوصات شيخنا الحميدي بن محمد وسلامته، لله الحمد والشكر. الحمد لله على السلامة. يقول أحمد الله واشكره واثني عليه، يوم شفنا شيخنا يا خلف بخير. أحمد الله واشكره واثني عليه، يوم شفنا شيخنا يا خلف بخير. شيخنا اللي باللوازم نفتديه ونحضر، يصير كل أمر يسير، والرجال بها ذهب وانت يا خلف جنيه. الله لا يهينك. الرجال بها ذهب وانت يا خلف جنيه، انت محزم قوم باليوم الكبير. الله يجزاك خير ولا عليك زود. ويستاهل التصفيق ويستاهل الشهادة، من أكثر الحاضرين عارفين الكلام هذا. الله يجزاك خير ويطول بعمرك. المشاركة متواضعة والإذاعة والله ما صافية عندي، لكن الناقص من كل شيء أنتم تكملونه. وافي الله يعافيك. يقول أعوذ بالرحمن من الشياطين، وأعوذ به من الخنا والدناسة، ومن بعدها سلام ملي الموازين على الرجال أهل الكرم والفراسة. من بعدها سلام ملي الموازين على الرجال أهل الكرم والفراسة. ومبروك يا تركي يا نسل المسمين، مبروك يا تركي يا نسل المسمين، اللي لهم بالطيب قلبه وراسه. مبروك يا تركي يا نسل المسمين، اللي لهم بالطيب قلبه وراسه. عزوة هل الملحة زهور الميادين، لطوحت بيض العذارى الباسه. أنت الذي جمعت بالعيد عيدين، جمعت بين المفخرة والحماسة بحضور أخو بقشة. أنت الذي جمعت بالعيد عيدين، جمعت بين المفخرة والوناسة بحضور أخو بقشة زبون المجنين شيخ الشيوخ إذا غدا شيخ الشيوخ إذا غدا العلم علمين اختار صعب العلم ثم ينداسه. هذا الحميدي وامدحه بالبراهين، هذا الحميدي وامدحه بالبراهين، بحر من الأمجاد يصعب قياسه، ولهان وجهينه زحول الميادين، ولهان وجهينه زحول الميادين، الشيوخ فعل وعلم واهل سياسة، وعروة بهم ترجح ثقال الموازين، لبسوا من الأمجاد درعا وطاسة. وقبل الختام أستاذنا الشيخ بيتين، قبل الختام أستاذنا الشيخ بيتين، برجل خذ البيضة وصارت الباسة، محمد الطيار يفرق بثنتين، محمد الطيار يفرق بثنتين، فرق الذهب عن الورق والنحاسة، كفل اليتيم وقوة العزم والدين، ويقدم على الصعبة وعنده فراسة، وحقك يا ابن متعب في رقابنا دين، ما دام ان الارواح تلقط انفاسه. والمعذره بالتقصير. سلام الجميع. صح لسانك، صح لسانك يا ابو عبد العزيز، والله لا يهينك. هذا وقد وصلنا إلى فقرة التكريم. المكرم الأول الشيخ الحميدي بن محمد بن فرحان ليدا، فليتفضل. المكرم اللواء مهندس ندى بن ماطر المسعر الطلوحي. هلا ابو زياد، يا مرحبا، يا مرحبا، شرفتنا. اللواء المهندس، هذا تكريم رمزي صراحة لمشاركاتها الفعالة في مناسبات الطروح، مشاركات مادية ومعنوية حقيقة، يعني هذا رجل ما يحتاج، الله يطول عمره. المكرم الشاعر عبد الله بن خلف الرويض الطلوحي. المكرم الشاعر ركاد بن علي الخمعلي. المكرم الشاعر محمد بن موسى الطلوحي. لكل بداية نهاية، وها نحن قد وصلنا معكم إلى آخر فقرات حفلنا هذا. راجين من الله عز وجل أن تكونوا قد استمتعتم، وأسأل الله العلي العظيم أن كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في جنات النعيم إخوانا على سرر متقابلين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.